Coucou la famille، ça va ça va؟ كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. في الفيديو ديال اليوم بغيت نشارك معكم جوج تفريشات من انجاز سي سفيان وسي عزيز. غادي نخلي لكم les coordonnées ديالهم في صندوق الوصف، وغادي نخلي لكم النعت ديال المحل في اخر الفيديو. وقبل ما نبداو كنتمنى اللي اول مرة يشوف القناة ديالي ومازال ما دار abonner يديرها دابا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. ودابا غنخليكم مع الفيديو. وعلى بركة الله غنبداو مع اول تفريشه. كما كتشوفوا معايا هي بروكار في اللون البيج. غادي نخلي لكم رابط الفيديو اللي من قبل اللي فيه كاع الالوان ديال هاد البروكار بالتفصيل. دوزنا فيه الالوان ديال هاد الموديلات كاملين بالتفصيل. وبالنسبة للثمن غادي يبدا من 150 درهم حتى ل 230 درهم. فكنصحكم انكم تشوفوا الفيديو، غنخليكم الرابط في صندوق الوصف باش تشوفوا كاع التفاصيل ديال هاد البروكار. واخا صورته لكم في الفيديو اللي من قبل في المحل، ولكن بغيت ن partager معكم التفريشه كيفاش كتجي، حيت الثوب ما كيبان الا في الصالون اولا في التفريشه ديالو كيفاش كتجي. وبغيت كذلك ن partager معكم الطريقة ديال الخياطة كيفاش خيطهم سي سفيان وسي عزيز، وكذلك ال rideau هما اللي تكلفوا به. كما كتشوفوا معايا واحد الجودة رائعة. غنخلي نقرب لكم شوية. وجا متناسق اللون ديال ال rideau مع اللون ديال الصالون. جا صراحة يا سلام، ما كاين ما عندي ما نقول. التفريشه جات زوينة بزاف. ودابا غندوزو للصالون الثاني، حتى هو بروكار. هذا هو البروكار 3D، حتى هو صورته لكم في الفيديو اللي من قبل، غنخلي لكم الرابط باش تشوفوا. فيه حتى هو الوان متعددة. شوفوا معايا الخياطة، شوفوا معايا الجودة ديال الثوب والخياطه كيفاش حطوا سي سفيان وسي عزيز. فتبارك الله جا صالون هائل. مع هاد المرة مع les stores حتى هما كيتكلف بهم سي سفيان وسي عزيز. كما قلت لكم في الاول تاع الفيديو غادي تلقاو les coordonnées ديالهم او جميع المعلومات، رقم التليفون والعنوان ديال المحل في صندوق في الوصف، وكذلك غتلقاو الرابط ديال الفيديو اللي غتشوفوا فيه هادشي بالتفصيل. وكما قلت لكم الثمن ديال البروكار كيبدا من 150 درهم حتى ل 230 درهم على حسب الموديل اللي بغيتو نتوما وعلى حسب الجودة اللي بغيتو. ف كنتمنى هاد الصالونات او هاد الطلامط ينالوا الاعجاب ديالكم. وكنتمنى اللي اول مرة يشوف القناة ديالي ومازال ما دار abonner يديرها دابا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. عرفت بان هاد الفيديو جا قصير بزاف، ولكن حاولت انني ن partager معكم على الاقل كيفية الخياطة وكيفية كيف كيجي هاد الصالونات. فكنتمنى انها تعجبكم الفكرة. ودابا ما بقى ليا غير نقول لكم ciao ciao la famille.